السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال ويلقاكم مهنيين يا رب. هاد المرة الفيديو تاع اليوم راهو مهم جدا ويهم بزاف البنات اللي ضالوا يسقسيو فيا على décoloration، على décapage، على les correcteurs، وقتاش نديروهم. اللي حابة تعرف كيف خرج لنا هاد اللون تجي معايا وتشوف هاد الفيديو. اول شيء شوفوا معايا كيفاه كان شعر الموديل تاعنا، راهو عنده la racine زي وعندها les bouts زي مش كيف كيف. c'est pour ça البنات راح يطلعوا لنا مش كيف كيف. bon، احنا واش راح نديرو؟ راح نديرو ال produit تاع décoloration. عندنا deux doses ب dose، سما عندنا زوج oxydant بوحده بودغ. حنا هنايا البنات تكيلو ب la dose اللي تحبوا نتوما، mais لازم تتبعي الكيل تاع ال décoloration. ومن بعد راح ندير لها شعرها وشوا ما نقيسش في ال début، ما نقيسش هذوك les bouts حتى من بعد. يسمى نخدم غير وين بلاصة ال foncé، وهذاك ال clair ما نقيسوش الساعة، نخليه حتى يطلع لي شوية هذيك la racine ومن بعد نكمل les bouts، parce que راكم قاعدين تشوفوا في la différence تاع la couleur، هذيك couleur naturelle. وين على قد ما نطلع نلقى هذيك ال clair، على قد ما نطلع ما نقيسش هذاك ال clair. هنايا البنات كي تعودي شعرك faible، évitez décoloration هذه globale. هذه ال décoloration هذه globale راح يكون تعودي ما تعرفيش راح تطربقي شعرك. مالا تبعيني وشوفيني واش راح ندير وشو هما les étapes اللي راح نديرهم باش هكا تخرج لك décoloration صحيحه ونظيفه وما تفسديش الشعر. و même تاني راح نهضروا على les correcteurs، وقتاش نديروا les correcteurs، الازرق وقتاش، البنفسجي وقتاش، الاخضر وقتاش. لهنا تفهموا وقتاش تستعملوهم البنات، ماشي ارواح ارواح وحط. هنايا لازم كي تفهمي علاش ديريه وقتاش ديريه والكميه اللي لازم تحطيها. تبعوا معايا البنات وشوفوا واش راني قاعدة ندير. la racine مانيش قاعدة نقيس فيها، نخليوها هي تاني هي الاخرى. ومن بعد كي يطلع لنا الشعر هذا اللي وين شعرها naturel باه نولي نكمل les bouts ونكمل لها la racine. وهنا البنات بعد ما عدات ساعة خليته لها في شعرها، وبالطبع ما قستش les bouts كما قلت لكم. لهنا البنات راح نروح نغسل لها juste بالماء برك، نشلوه كما راكم تشوفوا، شليناه غير بالماء، ما درنا له حتى حاجة، ni shampoing ni masque ni حتى حاجة. وشو البنات درنا لها شوية تاع جوز الهند، هذيك الباطه هذيك اللي تجيك كبيرة شوية تاع الحديد، هذيك درت لها في شعرها باه ما تضرش الشعرة. ولا هنا البنات راح نعاود la décoloration تاعي deuxième. على بالكم باللي لازم toujours تبردي الشعرة ومن بعد تعاودي deuxième décoloration باه ما تهلكيش الشعرة. و la racine toujours مانيش راح نقيسها، راح نخليها هي الاخرى. كي تطلع لي les bouts يوليو لي كيف كيف، كيما la longueur و les bouts يعودوا لي كيف كيف، سما الاطوال والاطراف يعودوا كامل كيف كيف باش نولي ندير la racine. parce que البنات على بالكم باللي الراس ديما يكون سخون وتطلع لي تمتم، سما قادرة من تحت مازالت ما طلعليش la couleur اللي راني حابتها و la racine تطلع تمتم، سما obligé نولي نغسل. يسمى في الحالة هذه كي تشوفي شعرك طلع لك الدرجة اللي تحوسي عليها، السحب اللي نحوسو عليه نظيف، تما تروحي تكملي la racine. parce que la racine كيما قلنا سخونة وكل وحده وراسها، كاينه وحده la racine تاعها بالك ماهيش سخونة كيما وحده خلاف، مع تحطي تمتم يطلع وحده تطول شوية، ça dépend البنات. لهنا تبعوا على حساب la racine تاعكم وعلى حساب التفاعل تاع الراس تاعكم. يسمى لهنايا حنا راح نطلعوها للدرجة اللي نفتشوا عليها وتنحنا هذيك l'orangé وتنحنا هذاك ال jaune banane، ومن بعد نوليو بلا ما نضروا الشعرة بلا ما نتعبوها نزيدو نعاونوها بال patine. سما ال mélange تاعنا اللي راح نديروه يعاون لنا الشعرة باه ينحي لنا هذوك الالوان المزعجة باه ب les correcteurs bien sûr البنات. واليوم البنات في ال patine تاعنا شوية spécial، حنديرو فيه حاجة زايدة باش هكا تنحي لي هذوك الالوان اللي مانيش حابتهم يقعدوا، مانيش حابتهم نبقى نشوف فيهم في هاد السحب تاعي. bon، اول شيء واش درنا؟ كان الرقم الاول اللي كان معنا هو 11.11 اللي هو اشقر شديد رمادي مكثف، اللي هو super blond cendré intense. راح نديرو منه tube كامل يسمى، و en même temps تشوفي ثاني على حساب شعرك، على قد ما يكون غاتي ويكون طويل تاني لازم كي تكتري. l'essentiel هذا ال numéro le 11 11 هو اللي يكون منه كتر. Parce que انا هذيك درت ال tube الاول ما كفانيش، وزدت درت منه شوية من tube خلاف. وهذا بلاتين تاع لوريات والاول تاع مورفوز. لهنا البنات تلقاو مكتوب 11.01 ولا تلقاي فيه 25، سما كيما تحبي، تشوفي 25 ولا 11.01، puisque رجعوها ارقام عالمية، ما بقاتش هذوك الارقام الاخرين تاع 45 و 35، هذوك من الاحسن ما تزيدوش تشوفوا ليهم. ولهنايا هذا تاع لوريات هذه 11.01 درنا منها نصف tube، يسمى le 11.11 درنا منه tube كامل، ولا 11.01 درنا منه نصف. ودركا حنديرو 1 غرام تاع الازرق. الازرق البنات واش يدير؟ يصح لنا ال orange، هذاك السحب هذاك تاعي اللي خرج فيه ال orange راح نحيه بالازرق. وعندنا هذا هو اللون اللي راح نزيده لكم اليوم في هذا الفيديو. في هذا السحب راح نديرو اسود مزرق. بصح البنات خذوا حذركم بزاف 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 من هذا اللون، راهو vraiment يدير بزاف dégâts. وانا ننصحكم اذا شايفه روحك راكي شوي شوي في ال coloration، c'est pas la peine ديريه. وش هو البنات كي ديروه لازم تعرفوا قد ماش راح ديريه. ها هو راني نعته لكم، شوفوا الازرق قد ما درت، وشوفوا الاسود راني درت قل من الازرق، يعني قل من 1 غرام، يعني الميزان هو ما حكموش خلاص وما وزنوش. Voilà هكا تفاهمنا. ونخلطوا قبل ما نديرو l'oxydant، نخلطوا كلش مع بعضاه مليح. Surtout البنات هذيك النقطة الاسود، يعني كنت تصيبو يعني تخلطوها très très bien، parce que تبقى من بعد دير لكم طبب في شعوركم كون ما تخلطيهاش مليح. اني هدرت وعاودت. الاسود البنات اللي تشوف راح راهي ناقصه، c'est pas la peine ديرو. وش هو راهو راح يفاصلنا هذاك خلاص، هذاك ال orange اصفر كيما نقولوها مزعج banane، هادو بكل تنحيهن هذيك النقطة الاسود. ومن بعد bien sûr نديرو 20 volumes. انا لهنا البنات حابة نزيد نطلع بدرجة، c'est pour ça درت لكم ال20. كون نعود مانيش حابة نطلع بدرجة ندير غير 10 volumes برك تاع l'oxydant. Mais لهنا انايا حابة نزيد نطلع بدرجة باه نزيد نعاون هذيك la couleur تزيد تطلع لي شوية في هذاك السحب. La couleur سما شغل تزيد تعاون لنا باه نفاصيو مليح هذاك ال orange وهذوك الالوان. كون نعود ما عنديش هادو الالوان بكل ندير 10، ما نديرش 20. على قد ما تنقصوا في l'oxydant على قد ما نتوما تقعدوا في هذيك الدرجة، ما تزيديش تطلعي. نديرو 30 باه نزيدو نطلعو، نديرو 20 باه نزيدو نطلعو، mais 10 راهو ضعيف ناقص، سما نديروه غير كي نعود حنحط برك اللون، مش حابة نطلع. راكم تشوفوا معايا كيف خرج لي اللون البنات مع السحب الثاني. هذه هي la couleur اللي خرجت لي في السحب الثاني. انا لهنا ال mélange تاعي درتو باه هكا ينحي لي كامل هذا ال orange. ولازم تصبغي مليح، لازم ما تخلي حتى بلاصة كما راكم تشوفوا في اللون كيف راهو داير. سما كون ما تصبغيش مليح راح يخرج لك مطبب، تخرج لك بلاصة كيما هذه تاع ال orange هذه تبان والاصفر ويجيك مخلط. C'est pour ça لازم تصبغيه مليح، لازم تشبعي الشعرة. وكون يعود شعرك يشرب راكي راح ديري كمية كبيرة تاع la couleur، parce que حنا كي نديرو mélange سما لازمنا نخدموه من الخطرة الاولى بعدا، باه الخطرة الثانية ماشي كي زيد تعاودي تروحي ديريه تلقايه مبدل على الخطرة الاولى. يسمى ديري la quantité اللي تشوفيها تكفي لك شعرك، بصح بشرط انه نفس القاعدة ال 11.11 يكون هو اكثر من ال 25. و bien sûr les correcteurs هام على بالك بلي راهم 1 gramme، à part ال noir ديريه قل من الغرام. وهكذا البنات ان شاء الله يكون شرح مفهوم، طريقه تاني سهلة مفهومه، باش هكا كي تروحي تحبي ديري في شعرك ولا في شعر اختك ولا تكون عندك au moins المبدا كيف تبداي، مش اي حاجة تشوفيها تروحي تعاوديها، لازم تكوني قانعه طريقه صحيحه، ماشي تروحي ديري برك اصلا نجرب اصلا ندير هكا اصلا هكا. لازم تكون عندك كيفاش راح تبداي باش تخرج لك النتيجة تقنعي بها، كيما هذا الموديل تاع اليوم. J'espère البنات تكون عجبتكم النتيجة النهائية واستفدتوا من هذا الموضوع وكنت خفيفة عليكم، واللي ما فهمتش حاجة راني نريبوندي في les messages، ومرحبا بكم كامل. وبالطبع نتوما تاني ما تبخلونيش باه نبقى ديما نجيب لكم غير جديد. فعلوا الجرس، les j'aime، والى الملتقى ان شاء الله.